الله ومن إلى لطفه أوى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له داوى بإنعامه من يئس من أسقامه الدواء، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله من اتبعه كان على الهدى ومن عصاه كان في الغواية والغداء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها المسلمون، ومن صور اشتغال المرء بما لا يعنيه انتصاره للفتوى والأحكام وتصدره للإفادة في العلوم الشرعية وهو ليس بأهل لذلك، فيتكلم في الدين بلا علم ويحدث بلا علم ويفتي بلا علم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: ومن تكلم في الدين بلا علم كان كاذبا وإن كان لا يتعمد الكذب. أيها المسلمون، نزهوا قلوبكم وجوارحكم عما لا ينفعكم، فإن العبد إذا شغل بما لا ينفعه انصرف عما ينفعه فتحققت خسارته وعظمت ندامته. قال ابن القيم في كلام جليل متين بديع: كما أن اللسان إذا اشتغل بالتكلم بما لا ينفع لم يتمكن صاحبه من النطق بما ينفعه إلا إذا فرغ لسانه من النطق بالباطل، وكذلك الجوارح إذا اشتغلت بغير الطاعة لم يمكن شغلها بالطاعة إلا إذا فرغها من ضدها، فكذلك القلب المشغول بمحبة غير الله وإرادته والشوق إليه والأنس به لا يمكن شغله بمحبة الله وإرادته وحبه والشوق إلى لقائه إلا بتفريغه من تعلقه بغيره، ولا حركة اللسان بذكره والجوارح بخدمته إلا إذا فرغها من ذكر غيره وخدمته. فإذا امتلأ القلب بالشغل بالمخلوق والعلوم التي لا تنفع لم يبق فيها موضع للشغل بالله ومعرفة أسمائه وصفاته وأحكامه. وسر ذلك أن إصغاء القلب كإصغاء الأذن، فإذا صغى إلى غير حديث الله لم يبق فيه إصغاء ولا فهم لحديثه، كما إذا مال إلى غير محبة الله لم يبق فيه ميل إلى محبته، فإذا نطق القلب بغير ذكره لم يبق فيه محل للنطق بذكره كاللسان. ولهذا في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لن يمتلئ جوف أحدكم قيحا حتى يريه خير له من أن يمتلئ شعرا، فبين أن الجوف يمتلئ بالشعر، فكذلك يمتلئ بالشبه والشك والخيالات والتقديرات التي لا وجود لها والعلوم التي لا تنفع والمفاكهات والمضحكات والحكايات ونحوها. وإذا امتلأ القلب بذلك جاءته حقائق القرآن والعلم الذي به كماله وسعادته، فلم تجد فيه فراغا لها ولا قبولا، فتعدت وجاوزته إلى محل سواه. ولذلك قيل: نزه فؤادك من سوانا تلقنا، فجنابنا حل لكل منزه. وصلوا وسلموا على أحمد الهادي شفيع الورى طرا، فمن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا محمد، وارض عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين ذوي الشرف الجليل والقدر العلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الآل والأصحاب، وعنا معهم يا كريم ويا وهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كيد الكائدين ومكر الماكرين وحقد الحاقدين وحسد الحاسدين يا رب العالمين. رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا البلد آمنا. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، خذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده وسائر ولاة المسلمين لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين على الطغاة المحتلين
المصلين، وطهر المسجد الأقصى من رجس اليهود الغاصبين، واحفظ أهلنا في فلسطين، واجبر كسرهم، وعجل نصرهم، وأقل عثرتهم، واكشف كربتهم، وفك أسرارهم، واشف مرضاهم، وتقبل موتاهم في الشهداء يا رب العالمين. اللهم اختم بالسعادة آمالنا، اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق برحمتك آمالنا، واضرب بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى جنتك مصيرنا ومآلنا، وتقبل بفضلك أعمالنا، إنك مجيب الدعوات ومفيض الخيرات. اللهم اجعل دعاءنا مسموعا ونداءنا